السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نوريك كيفاش انه ممكن تقاد الشبكة ديالك في الدار à zéro. وشنو بغا يخصك؟ اول حاجة شي روتر مزيان بحال هذا. مثلا هذا الروتر هذا قاضي الغرض واكثر، 3 دراهم، 3 دراهم من السويقه. ممكن تاخذ روتر قديم بحال هكا، راه معظم الاحيان تيكونوا خدامين، ولا ممكن انك تخدم غير بالروتر اللي كتعطيك مثلا اتصالات ولا اورانج ولا انوي، ولا ممكن انه مثلا تمشي تشري شي روتر مثلا بواحد 70 درهم 100 درهم، غير شي واحد basique باش انه تبدا. غادي يخصك الكابل ديال RJ 45. الا شريتي الروتر راه بيعتوك معاه كابل تاع RJ 45. الا ما شريتيش الروتر راه ممكن انه تاخذه غير ب 10 دراهم، ممكن تاخذه ب 10 دراهم، ممكن تقاد ديالك ب 3 دراهم المترو، دير فيه 5 مترو 10 مترو قد ما بيتي. اخر حاجة بيخصك هو شي PC، صافي، شي PC سواء بحال هكا لابتوب ولا PC بحال هكا desktop مزيان، poste قديم جديد كيف ما كان. المهم شي PC اللي نتايا بتتردو serveur، بتحط فيه مثلا تصاور تاعك ولا بتحط فيه ملفات تاعك ولا شنو بيخصك مزيان. اول حاجة هو غتمشي للفيديو القديم ديالي كيفاش ت installer Proxmox، غادي تتعلم كيفاش ت installer Proxmox على PC بحال هذا من طق طق حتى السلام عليكم. فبالضروري خاصك انك تمشي وتفرج في ذاك الفيديو كيفاش ت installer مزيان. ملي غادي تتفرج في ذاك الفيديو اشنو بيخصك دير؟ باش داكشي اللي بيخصك دير ساهل. غتجيب واحد الكابل غير بشوية عليك، تجيب واحد الكابل تاع RJ 45 بحال هكا، غادي ت connecter واحد البلاصة بحال هكا بالروتر مزيان، الجهة الاخرى ت connecter ها ب PC ديالك. انت قاديتي شبكة، وديك الساعة هذا يا ممكن انك ت connecter به بالتليفون نيت بالويفي، ولا ممكن انه ت connecter بشي PC اخر مزيان. غتجيب مثلا RJ 45 اخر غادي تركبوه هنايا وت connecter به PC. هادشي اللي كاين، ما تحتاجش دير شي حاجة خارقة للطبيعة وتجيب switch فيها 20 porte وما نعرف. هذا هو ال réseau مزيان. امتى بيخصك switch وداك الشيء الاخر؟ نفترضوا مثلا عندك شي ثلاثة ال PC ات اخرين ولا اربعة ال PC ات اخرين، وهنايا عندك غير ثلاثة بلايص، ديك الساعة بطبيعة الحال غيخصك switch. حيتاش عندك بزاف ديال PC ات ولا بزاف ديال مثلا النازات، ولا بغيتي تركب مثلا شي imprimante ولا تماك فين تخصك switch. اما الا كنتي غير انسان عادي بحال هكا فراه غير setup بحال هكا كافيك واكثر مزيان. فدابا اشنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو لل PC ديالنا، غادي ن booter يو لهاد Proxmox هذا ون booter يو لهاد الروتر هذا ونشوفوا بعض ال réglage ات وبعض الحويجات اللي غيخصنا اننا نديروهم. اذا اول حاجة غيخصنا اننا نبداو بها هي نتعرفوا على بعض الاساسيات. الا مثلا ركبتي اولا زدتي شي switch لل système ديالك، وكيفاش غادي تزيد ديك ال switch؟ سهلة. نفترضوا عندك هاد ال switch هادي بغيتي تزيدها لل système ديالك، وهاد ال switch هادي هي managed switch. وباش تعرف الفرق بيناتهم شوف الفيديو اللي فات. الا كانت عندي مثلا managed switch فراه غادي خصك تركب واحد الخيط هنايا فين ما ركبتيه، و النهاية الاخرى ديال داك الخيط كتركبها مع الروتر اللي يلاه وريتك. ها نتايا زدتي تقريبا هاد les portes كاملين زدتيهم، ممكن انك تخدم بهم. الا كانت عندك بحال هاد النوع اللي هي unmanaged switch، يكفي فقط انه تركب هاد الخيط صافي، هاد les portes كاملين ركب فيهم PC ات ولا ركب فيهم اللي بغيتي، ما تحتاج لا ت configurer لا والو. اما الا كانت managed switch فشوف الفيديو اللي قبل اولا الشورت اللي قبل باش تعرف شنو هو الفرق بيناتهم. ودابا نشوفوا كيفاش غيخصنا اننا ن configurer وها الا كانت managed switch. اول حاجة ال IP address، غادي نمشيو لهنايا كما كتشوف، غادي نديرو clic اليمنية network internet settings، غطلع لنا هاد ال page، غنمشيو properties هنايا وغادي نهبطوا لتحت ونشوفوا ال IP address تاعنا. ال IP address تاعنا هو 10 10 11 شحال 11. اذا ال unmanaged switch فاش النهار الاول انت يلاه كتشريها ما كتكونش ال IP address تاعها هو 10 10 11، ال IP address تاعها كيكون 192 162 101 ولا 101 ولا، فبالتالي غيخصنا نديرو هنا edit من automatique ل manuel ونديرو IP v 4، يعني خاصني نبدلو ال IP address تاعنا. وهنايا غادي نديرو 192.168.100.1. وباش تعرف ال IP address تاعها يكفي فقط انه تمشي لجوجل ياك وتقلب على، نديرو مثلا Cisco switch IP address بحال هكا، Cisco switch IP address، وهما غادي يقولوا لك هنايا شنو غادي دير. مثلا فين 192 160 51 ولا انت المهم غادي تاخذ السمية تاعها. مثلا هذه الا جيتي لهنايا عندي TP-Link، نقول لكم عندي TP-Link TLSF 1024. اذا غادي نجي لهنايا TP-Link SLF 1024 بحال هكا. وغادي نشوفو هنايا واش نديرو هنايا IP. مزيان، وهنا غادي يقول لنا بلي هادي ما عندهاش IP address حيتاش كتعتبر unmanaged switch. شفتوها؟ قال لك plug and play، يعني هذه ما غتكون فيغيرها ما والو. اما نتايا غادي تحط النوع تاعها هنايا في جوجل وهو غيعطيك شنو غادي دير. نرجعوا نكملوا تاع ال configuration تاعنا. 192 101، حنا غنعطيو لراسنا 111، IP address 11. هنايا في ال subnet غادي نديرو 24، في ال gateway غادي يكون 192.168.1.100 100، ياك. وهنا DNS غادي نديرو مثلا تاع جوجل 8.8.8.8، وغادي نديرو هنا save. وها حنا بدلنا ال IP address تاعنا. شتي، كنا في 192 162 شي حاجه، كنا في 11 10 11 11، ولينا في 192 168 111. دابا الا مشيت نقدر انه ندخل configurer ال switch تاعي الى اخره. مزيان، ولكن هذا ماشي الفيديو تاعنا، الفيديو تاع ال configuration تاع ال switch مرة اخرى. فهنايا عرفنا كيفاش نبدلوا ال IP address، يعني النهار الاول اللي غادي تجي فيها switch غير خصك تبدل ال IP address، تدخل تكونفيغيرها. دابا ما نحتاجوش، اذا غادي نبدلو هادشي، غنردوه كي كان، غادي نردوه DHCP، نديرو save ونتسنى. ها هو ال IP address تاعنا تعطانا. مزيان، اذا الا شتي الفيديو اللي فات غادي تعرف انه غادي تعرف ال IP address تاعك باش تدخل ال Proxmox. اذا ها هو Proxmox تاعنا، غادي نديرو root وغادي نديرو ال mot de passe اللي كنا درنا. مثلا انا ال mot de passe تاعي هو خليل بحال هكا. اذا ها هو ال serveur ديالنا ديال Proxmox ديالنا وصافي. يعني انت دابا راه ما تحتاج انك تزيد باقي والو. ها انت عندك ال serveur ديالك، ها انت عندك الشبكة ديالك. هاد الشبكة ديالك اشنو فيها بالضبط؟ فيها روتر، فيها serveur، وفيها PC. ثلاثة المكونات: ال serveur ديالك، ال PC ديالك اللي هو هذا، و داك ال switch ديالك ولا اللي هما تيكونوا مجموعين في روتر واحد. هذاك الروتر هذا، هذا الروتر هذا اللي سواء كان اورانج، اتصالات ولا انوي، راه مجموعين بثلاثه، فيه switch و router و access point. صافي، يعني ها نتايا ال réseau ديالك قديتيه. فانت كانسان يلاه بغيتي انك تبدا وتتعلم، هذه هي افضل حاجة ممكن انك ديرها. غادي تقاد ال serveur ديالك بحال هكا Proxmox، غادي تمشي غير la chaîne ديالنا خليل ندخل سميتو دخلت، ما علينا. غتمشي غير la chaîne ديالنا اللي هي ديال خليل درويد، وغادي تلقى انني كنشرح لك هادشي كامل كيفاش تانستالي ال serveur من طق طق السلام عليكم. ويكفي فقط انه تكونيكتي ال serveur بال routeur ديالك، الروتر تكونيكتيه بال PC ديالك، وها نتايا سالينا. اذا غادي نهبطوا لتحت، فين هو داك la chaîne؟ ها هي la chaîne ديالنا. اذا ها هو الفيديو ديالنا كيفاش تانستالي Proxmox من طق طق السلام عليكم. ها هو، ننصحكم انكم تفرجوا فيه باش تانستاليو. دابا ندوزو لحاجة اخرى، ندوزو دابا باش انه نكونفيغريو الروتر ديالنا باش يبقى يعطينا واحد ال IP address اللي هو زاكي. اذا غادي نجي لهنايا وغادي ندخل للروتر ديالي. اذا 10 10 11 1 هو باش غندخل للروتر ديالي. انا عندي روتر تاع سيسكو، ولكن الطريقة كتبقى نفسها، سواء عندك الروتر تاع سيسكو ولا ديال اورانج ولا ديال انوي ولا ديال اتصالات المغرب ولا ما نعرف شنو، كلها تتبقى نفس الطريقه، يبدل لك غير في السمية تاع الحاجه. تسنى واحد شوية بما تبان la page. مزيان، اذا اول حاجة غتمشي للبلاصه تاع DHCP. كما قلت كل روتر كيفاش غادي تدخل البلاصه. اذا ها حنايا مشينا للبلاصه تاع DHCP بحال هكا، والتليفون الله يرحم لك الوالدين نصور، انا ما عندناش فلوس الكاميرا. بلاصة DHCP بحال هكا، وهنايا فين ممكن تبدل داك ال IP address ديال الروتر تاعك. اذا الا انت في المرة الاولانية كان عندك 192 162 1 1 وما بتجيهاش، ممكن تبدلها هكا 10 10 11 1، 10 10 12 1، 10 10 13 1، 10 10 101، ممكن تبدل فيها كيف ما نتايا بغيتي. مزيان مزيان، هنايا في DHCP status هنايا ممكن تشوف DHCP تاعك. بلاتي خصنا نخطي شي معلومات. هنايا ممكن تشوف les services اللي مكونيكتين ليك بالروتر تاعك، وممكن تشوف les MAC addresses تاعهم واللعيبات تاعهم. اذا انا غطيت les MAC addresses حيتاش بطبيعة الحال ما باش نبينهم. مزيان، عاد عندنا هنايا واحد الخيار اخر. مزيان، عندنا هنا واحد الخيار سميتو IP and MAC binding. هنايا ممكن تاخذ الجهاز ديالك بال MAC address تاعو وتربطو بواحد ال IP، يعني تعطيه IP address statique. مزيان، فهنايا الا كليكيت على هادي show known. ولا unknown MAC addresses، كليكيت عليها بعتيني الاجهزة ديالي بال MAC addressات ديالهم. غادي نكليكي على باباها. اذا هنايا بعتيني واحد المجموعة ديال الاجهزة تاعي هنايا بال MAC addressات ديالهم. فبالتالي غادي نكليكي هنايا على add، وهنا غادي نحط ال IP address اللي بيت، مثلا 10.10.11 مثلا 66. وهنايا في ال MAC address غادي ندير ال MAC address اللي لقيت هنا. يعني الا مشيت لهنايا غادي نختار مثلا التليفون ديالي، غنشوف ال IP address تاعو. باش نشوف ال IP address تاعو مثلا في ال PC، قلنا غنكليكي على هنا open network properties، ها هو مثلا ال IP address تاعي هو 10 10 11. هاد نفس القضية غديرها في التليفون، غتمشي غير الويفي وغيعطيك ال IP address تاعك. فكتاخذو هنايا، كتقلب على مثلا 10 10 11، ها هو ال MAC address تاعو، وتتكوبيه وغتجي لهنايا وغادي تحط داك ال MAC address، وهنا سميه مثلا PC ولا ويفي ولا، ودير enable ودير save. يعني هذه هي الطريقة باش كنحطوا واحد ال IP address اللي يكون statique. وممكن انك ديرو لراسك، لانه كما قلنا دائما الا جيتي لهنايا وجيتي ل edit وبدلتها من automatic ل manual، ممكن تعطي لراسك انت هنا واحد ال IP address اللي بقى statique. اشنو كيعني ب statique؟ كنعني انه واخا ديماريتي التليفون تاعك، واخا ديماريتي الروتر، واخا ديماريتي اللي كان، غادي يبقى نفس ال IP address كيتعطاك. فبالتالي انا واخا ديماريت ال PC تنعيا، وقت ما جيت لهنايا ودرت مثلا 10.10.11.101، غادي يديني ال NAS تاعي، واخا نرو ديماري ال PC، واخا نرو نحيد ليه الخيوط ونعاود نركبهم الى اخره. يعني كل مرة غادي ندخل غير لهاد 10 10 11 101 وغيديني ال NAS تاعي، صافي. اذا هذه هي الفائده. ف هادشي اللي غادي نقول، يقدر يبان واحد الحاجة اللي هي كثيرة ولا واحد الحاجة اللي هي overwhelming ولا، ولكن شوف، baby steps. جيب PC قديم مزيان، جيب معاه روتر ديالك وال PC ديالك، كونيكتي هاد الثلاثه، ولا الا ما عندكش كاع شي PC اخر غير من التليفون، ودير غير هادشي اللي قلت لك، تدرب فيه، يخسر وعاود، يخسر ويعاود، وراه من هنايا ان شاء الله كتزيد لقدام. هادشي اللي كان الاخوان. هاد الفيديو هذا غير واحد التقديم لهاد المجال هذا ديال ال networking، وان شاء الله باقي غادي نكون فيغيريو router les routeurs بوحدو، غنفيغيريو unmanaged switch، غنفيغيريو NAS، وبزاف ديال الحوايج الاخرين. فنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، والله يرحم لكم الوالدين. الا كان هذا الفيديو نافعك ولا كان الفيديو مفيد ولا شي حاجة بحال هكاك، ما تنساش تسبورتينا، فراه محتاجين ال support ديالكم، والله يعاونكم. تهلاو.